نور عم تشنخر. كيف عم تشنخر؟ هيك. شو كيف؟ انا عم شنخر؟ هيدا بيت وما فينا نام. هيدا بيت وعندي مدرسة. اليوم عندك مدرسة؟ بكرة. انا ما ولا مرة شنخرت. لا بلا. كيف بتعرفي؟ بعرف أنا. سمعت أنا. كنت بقولتي كيف تسمعي؟ لا كنت هون وسمعت كيف عم تعملي. اوكي، روحي نامي عند تيتا لك. لا. ليه؟ أنت روحي. لا انت روحي، انا بدي انام بدك ببيتي. تيجي لعندي؟ لا أبدا. ليه؟ بلا نور. هيك انا باخذ نور. أوكي.